Yo, اليوم la vidéo جاني une question ça fait quelques jours واحد الطفله ما عرفتش دير لي تراكسيون ça fait quelques mois هي دير لي تراكسيون ومالغري سا انا با بو دير لي تراكسيون تاعها دونك ميم سي درت فيديو وننصحكم تروحوا تشوفوها فيكو هضرت عليها بزاف وديتاييت على لي تراكسيون ولا بول اب ولا التمارين العقله مي راح نوليو اليوم فيكو هذا ليكزارسيس بريفيري تاعي في سبور كامل وهذا هو اللي خلاني هيوج بايسبس دونك في هذه الفيديو راح نهضروا سورتو على لو بروميير بوين اللي هو بوركوا الناس ما يقدروش يديروا لي تراكسيون سوا بنات ولا دراري. دوزيام بوين راح تكون ريكوايرمنت يعني واش لازمك تقدر دير باه دير دي تراكسيون اون طون نورمال. ولو ديرنيي بوين ستابس يعني درجه درجه كيفاش وليت ندير لي تراكسيون ميم سي درتها في لا فيديو من قبل مي موديفيت شويه وجيسبر تعجبكم لا فيديو. وايوب لهي في الشومبر ما تقلقش روح دير واش حبيت ما تنساش تو فوكس باك باش انا ما كنتش حاب ندير فيديو عارف. Donc le premier point, pourquoi mettre deux déroule les tractions. Les tractions c'est un exercice surtout pour le biceps ou le dos. Le mouvement Tao c'est un exercice super hardcore qui déroule, fait plein de styles ou de mouvements et de changements de déroule. Dès une vidéo, je vous conseille de la voir parce que ça me fera plaisir. Les raisons pour les filles vu que Tofel elle est déjà pour une fille ماشي كيما الطفل il est déjà plus développé musculairement عنده plus إمكانيات باه يديرها alors que pour الطفلة déjà elle a des difficultés de recruter les muscles تاعها recruter كيفاش معناها بالعربية يعني اكزومبل انت كي تخدم في البايسبس كيرل في لا سال لازم تكونسونطري عقلك مع لو بيسبس نتاعك لا ميم شوز في لي تراكسيون سقسيت بليزيور في على هاد لا كيسيون ولا ماجوريتي ريبوندو لي بلي ما يقدروش يريكروتيو الدو يعني تيماجيني دير دي تراكسيون بلا ما تخدم بالدو alors que الدو تاعنا سي ديجا ان جروب مسكولير كبير بارابور البيسبس سي نورمال كي طفله تكونسونطري روحها على البيسبس اكثر من الدو ما تقدرش دير هذا بوان عند البنات. البوان عند الناس اللي زايد البوا تاعهم شويه بوركوا بول ابس هذا سي ان اكزرسيس تاع بوا دو كور يعني الوزن تاعك الوزن الحقيقي نتاعك دونك واحد كيوزن 70 كيلو تجيه صعيبه على واحد يوزن 50 كيلو هذا سي ان بوان ثاني دونك هذاك تاع 70 كيلو تجيه بلو ديفيسيل دونك لازم يتمسكلا قبل بور فير دي تراكسيون. ولي ديبيوتون كاين واحد ليكزومبل هذا ماشي ليكزومبل تاعي اكزومبل تاع نوتر يوتيوبر هذا سي ان يوتيوبر سويس مي هكا كون نحكي لكم ليكزومبل تاعو قال لك اكزومبل كاين طريق فيها الثلج ومسكره هذيك الكازرنه فيها جنود الوغ كان لازم عليهم يديروا الطريق نهار ديسيدا جندي يروح دار الطريق كي دار الطريق في نص الطريق مات مي خلى لا بلاص تاعو خلى الطريق اللي مشى فيها ثلج واجده جندي اللي موراه زاد جا ومشى لقى الطريق ديجا واجده زاد حفر ومشى مي هكاك ما لحقش البوان تاعو الجندي الاخر اللي لحق لقى الطريق كامل واجده الوغ زاد مشى وخدم واش كانوا حابين. هذه سي لا ميم شوز مع لو كور تاعنا التنبيه العصبي يجي من المخ تاعنا وباه يلحق الميوسكل اللي يحكم له الوقت سورتو في الديبي الوغ التنبيه العصبي هذاك من الاول يجيك دي ديفيكولتي باسكو الطريق ماشي واجده يروح من بعد يحبس في نص الطريق واشاك فوا لازم تفهم لو كور تاعك الموفمون كيفاش يندار سي بور سا كو لا تكنيك هي اهم حاجه لازم تفهم لو كور تاعك كيفاش يمشي من التنبيهات العصبيه. ان توكا هذا هضرنا بوركو ما تقدرش ديروا لي تراكسيون دوكا نشوفوا ريكوايرمنت واش لازمك تقدر دير باه دير دي تراكسيون. ريكوايرمنت le point le plus important, enfin l'un des points les plus importants هو l'avant-bras نتاعنا. L'avant-bras c'est il est important parce que كي تكون حاكم راه يعاونك بزاف. C'est pour ça انا je fais pas d'exercice l'avant-bras vu que déjà les tractions بزاف عليك. Alors حاجة مهمة لازم تولي تقدر ديرها c'est que là-bas تولي تقدر تحكم روحك فيها plus de 20 à 30 secondes. كيما هكا حاجة بازيك. C'est juste pour l'avant-bras تاعك باش توالف ويولف يحكم الكور تاعك. لو بوان اللي موراه سي لي push ups لي بومب. لي بومب ثاني لازمك تقدر دير سي امبوسيبل ما تقدرش دير لي بومب تروح دير لي تراكسيون. ويكا فوالا نورمالمون هادوما لي سول بوان اللي انا كانوا عندي. بالك ثاني لي زابدو سي فري كو لازم يكون كاين عندك ان بتي بو دو فورس ابدومينال باسكو لي زابدو نتاعنا ابار سي ان ميسكل ريسبيراتوار وشنو يستابيليزيك ما يخليكش تبوجي ولا ترجف ولا الوغ دي زيكزارسيس بازيك كامل على بالك بهم كيما ليغ ريزز فان لي ريزز هذا ولا ليغ ريزز سافا ديبوندر. En tout cas, دوكا steps لازم ديرهم pour la progression تاع pull ups. Le premier exercice il a même ما تقدرش دير لي تراكسيون هو نيجاتيف pull ups. نيجاتيف pull ups يعني تروح تصوتي تحكم روحك لابا وتهبط نيجاتيف ميم سي ما تقدرش حاول ديرو فيك هذا مهم يولف لو كور تاعك كيما قلنا في البوان الاول ويعطيك اون فورس ان ميم طون. ايزي تصوتي تحكم روحك نيجاتيف دوسمون دوسمون. لو دوزيام بوان اللي لازم تركز عليه ثاني هما استراليان بول ابس درتهم بليزيور فوا في لي فيديو تاعي هما شغل دي تراكسيون صح رجليك في لا كيفاش يكونوا كيما هكا. هنايا تو بو فاريي جريبس قدام يدير هكا ولا يدير هكا سا ديبون فو جوست اسيي دافوار ان بو بلوس دو فورس هادو باه يولفوا جوست لي مان تاعك وين تحب لي مان فوكس عليهم. Moi je sais pas. معليش جوست باه تولف لو كور تاعك تعطيلو ان بو بلوس دو فورس
لو ديرنيي بوين هما الا ميم ما تقدرش دير هادو، ما تقدر دير لا اوستراليان بول ابس لا نيجاتيف بول ابس، هما تخدم دي زيكزارسيس في لا سال بدي ماشين ولا بدي زالتير ولا ميم بدي بار فيد. يفو جوست كو دير في بالك بلي لي تراكسيون سي ان اكزرسيس ديفيسيل. كاين ميم دي بودي بيلدر خشان يوزنوا 100 كيلو كلش وما يخدموش بزاف لي تراكسيون. سي ان اكزرسيس ماشي كامل الناس يديروه. الوغ اليزي دوسمون. ما انا حكمت الوقت باه تعلمته، قعدت قدام واحد شهر ونص هكاك باه تعلمته. دونك سي نورمال تطول فيه، ماشي اليوم تحاول فيه غدوه راح تعلموه. نو كل شيء يجي مع الوقت. الوغ فوز انكيتي با وما تقلقوش. ان توكا سي بون صرنا هذا ها مو خلينا نحضروا حنايا شويه. اوكي معليش هايليك ديها دار كيما حبيت. ان توكا وصلنا لفاك الفيديو، ما تنساوش ابونيو وبارطاجيو لا فيديو نتاعي. تلاقاو السمانه الجايه ولا لي مواقع. تيك كير سي اون ذا ويب سايت. عجبتكم اسكو كي نهضر هنا برا ولا داخل خير؟